السلام عليكم، نتمنى من الله كلشي يكون مزيان وفرحان. بالنسبة للمراة اللي مشى لها الصاك في كازابلانكا، عندها الدواء ديال ولدها بالسرطان ب 3 مليون ونص. اليوم الحمد لله تمكنا باش نعطيوها 3 مليون ونص. ماشي انا عطيتها، المحسنين ديالي اللي تيثيقوا فيا وتيصيفطوا لي الله يجازيهم بخير، عطيناها 3 ديال المليون ونص. وكاينين شي ناس ماشي من المحسنين ديالي حتى هما صيفطوا لها 2 المليون ونص، حيت ما قالتهاش لي في الفيديو، انا تنوب عليها. وشكرا للمغاربة. ونعم، هنا تيبانوا المغاربة الرجال، وتيبانوا بان عندنا غيره على بلادنا وغيره على الفقراء. والله يجازيكم بخير. تنفتخر بانني انا مغربي ملي كاينين هاد الناس اللي تيعاونوا. بالنسبة لانني قلت نعطيها 3 المليون في الفيديو، انا وفيت بالعهد ديالي انا والمحسنين ديالي، ونخليكم تشوفوا الفيديو. والسلام عليكم. السلام عليكم، انا ام يوسف الزروالي. هذيك المراة اللي مشى للصاك ديالها في la gare، ها هي حدايا، شافها ولدي وشناها وبقات فيه، ودابا راه اتصل بها باش تجي عندي للدار نعطيها الامانة. ها هي 3 المليون ونص. ودابا انا ولدي راضية عليك ومغطياك بالرضا ومفرشاك به، اما بقى في هذا الخير حتى النهاية. ما تديش ولدي على الهضرة ديال الناس، انت مربي ومخلق ومرضي، وتيبقاو فيك الناس اللي دراوش، وتيبقاو فيك الناس المساكن، وتيبقاو الناس الفقراء. انا ولدي دايزه عليا، انا باك براسو كان مرض وما لقيت باش نشري الدواء، وتفكرت ديك اللحظة ملي شفت هاد السيدة. ودابا ملي اتصلتي بها ولدي، انا راضية عليك دنيا واخره، اما بقى في هذا الخير حتى النهاية، حتى النهار اللي نموت يبقاو الناس يرحموا عليا. وما تديش ولدي اللي خطا فيك، ما تديش اللي هضر فيك، راه ربي يخلصهم من عنده. وانت ولدي زيد في هذا الخير، الله يعاونك والله يعاون المحسنين اللي تيديروا هادشي. وانت تتبغي بلادك وتتبغي الشعب وتتبغي الملك، الله ينصرو ويزيد فيا. وهاد المراة ها هي مسكينه حدايا، ها هي انا سلمت لها 3 المليون ونص، ها انتم كتشوفوا فيها، ها هي بلا كذوب بلا نفاق. عارفه انا السيدة اللي مشى ليا الصاك، انا عند دار يوسف الزروالي، هذه هي الوالدة ديالو، سلمتني المبلغ باش نشري الدواء، والناس كذبوا عليا قالوا بانني شريت الدواء، انا ما شريتش الدواء. انا اليوم جيت لمكناس باش الوالدة ديالو عطاتني الدواء، الله يجازيه بخير الله يخلف عليه. واللي كيقول على يوسف الزروالي شفار ولا هذا تيكذبوا عليه، هذا الدليل والقاطع. انا جيت وعطاني الفلوس، هو كيعاون المحسنين، الله يخلف على المحسنين اللي كيصيفطوا ليا، حتى هما ما نساهمش. وكنشكر السيدة بشرى اللي صورت لي داك الفيديو في الرباط، انا كنت مرفوعة وما عارفه والو. وكنشكر الطبيبة ديال ولدي في 20 غشت، اولا هي اول وحده كانت واقفة مع ولدي السنين هذه، وطالع 7 سنين هو كيعاني من هذا الورد من هذا المرض، وهي كتساعدني وراهي عارفه شكون. الله يخلف عليها، الله يخلي لها وليداتها والمحسنين كلهم. انا مغربية وكنفتخر بالمغاربه، والمغاربة كلهم وقفوا معايا، الله يجازيهم بخير والله ينصر سيدنا. وكنشكر كل شيء، والمحسنين راه باقي كيعيطوا وباقي كيعاونوني. ويوسف الزروالي هو عطاني المبلغ كامل باش نشري الدواء، ما فيها لا كذوب ولا والو. انا عند الوالدة ديالو في الدار، انا جيت اليوم تغديت عندهم ورحبوا بيا واستقبلتني اختو وجاتني للدار، والامانة ها هي، ما كاين لا كذوب ولا والو. والناس اللي كذبوا عليا بان شريت الدواء راه ما شريتش الدواء.